بص للضوافر بتاعته وبالذات الذكر. الضوافر بتاعته سليمة والأرجل سليمة، مفيش رجل ناقصة، مفيش ضفر ناقص، علشان يعرف يتزاوج مع النتاية. حلو جدا جدا. نبص للجناح، لريش الجناح من تحت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد وموضوع جديد. بس قبل ما اتكلم في موضوع فيديو النهارده، لو كنت لسه مش مشترك في القناة، نورني يا غالي بالاشتراك في القناة واضغط على زر السبسكرايب الاحمر اللي تحت او كلمة اشتراك تحت، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ان شاء الله النهارده موضوعنا سهل وبسيط جدا يا جماعه. ازاي تختار العصفور الصحيح السليم بدون اي امراض من البائع اللي انت بتشتري منه العصفور بتاعك، سواء كان العصفور ده ذكر او انثى. لازم ان احنا نشوف بعض الحاجات كده في العصفور علشان نتجنب ان احنا ناخد عصفور مش سليم. تمام. وازاي برضو نختار العصافير القريبة في العمر من بعضها. ازاي تعرف ان ده شغال او شبابات او زغاليل، وتختارهم في عمر بعض ومتقاربين، بحيث ان انت تتجنب مشاكل الافتراس اللي بتحصل نتيجة تفاوت الاعمار ما بين العصافير. ممكن تجيب ذكر كبير في السن فهو ممكن يقتل او يضرب النتاية، وممكن تجيب نتاية برضو كبيرة في السن عن الذكر فتبدأ تضرب في الذكر وما ترضاش ان هي تتزاوج معاه، وبالتالي بتبقى الجوازة مش سليمة ومش صحيحة ان انت مجوز اعمار مختلفة. تمام. يلا بينا نبدأ النهاردة شرح عملي على العصفور، ونجيب العصفور معاكم علشان نشوف هنبص على ايه بالظبط في العصفور. يلا بينا يلا بينا. هبدأ بس امسك العصفور معاكم. يلا كده، بسم الله الرحمن الرحيم. انا كده مسكت الذكر اهو يا جماعه. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ده لونه موف جولدن ما شاء الله تبارك الله. نورمال. الجوز ده كله كده تركيبات ريمبو. هنبص على ايه بقى في العصفور يا جماعه كده واحده واحده كده. هنبدا ناخد العصفور واحده واحده من فوق، من ساسه لراسه زي ما بيقولوا كده، يعني من تحت لفوق. بس احنا بقى هنبداها كده اولا كده من فوق. بص كده، لازم تبص للعصفور. هتشوف الكير اللي هو الازرق دوت مفهوش اي سوائل خارجه منه، مفهوش اي رشح. تمام. الكير سليم، مفهوش اي جدري، مفيش اي مرض فيه موجود في الكير. زي ما انتم شايفين الكير الازرق سليم 100%. تمام. ده اولا. ثانيا هتشوف المنقار بتاعه. المنقار برضو سليم ما شاء الله، ما فيهوش برضو اي امراض ولا اي حاجه، ولا مكسور ولا في اي حاجه. تمام كده. بصينا على العصفور من فوق وشفناه ان هو سليم. هنبدا نمسك واحده واحده كده بطنه، نفخ فيها، نشوف ما عندهوش تسييف. يعني ايه تسييف؟ يعني ظهور او بروز العظمه بتاعه القفص الصدري عنده. ده بيكون عنده اسهال وبيكون مسيف، يعني داخل في مرحله الجفاف. فده برضو ما نجيبوش. في بعض العصافير بتبقى اصلا رفيعه بطبيعتها، فديت اصلا يعني ما بتبقاش مسيفه ولا حاجه، بتبقى العصفور طبيعته ان هو رفيع او صاحبه مش مهتم بالنظام الغذائي بتاعه، فبالتالي العصفور بيبقى رفيع. تمام. لكن التسييف بيبقى واضح جدا ان العظمه دي بارزه جدا جدا، عظمه الصدر دي. تمام. نيجي نبص للمخرج بتاعه، ننفخ فيه كده. مفيش اي اتساخات موجوده في المخرج، لا اسهال ولا اي حاجه. كمان مفيش دهون او شحوم، يعني مش مليس. حلو جدا. نبص للضوافر بتاعته وبالذات الذكر. الضوافر بتاعته سليمه والارجل سليمه، مفيش رجل ناقصه، مفيش ضفر ناقص، علشان يعرف يتزاوج مع النتايه. حلو جدا جدا. نبص للجناح، لريش الجناح من تحت كده، ننفخ فيه برضو. ننفخ فيه كده، هنلاقي ان الريش سليم، مفيش سوسة ريش، مفيش فاش، مفيش نمل، مفيش اي حشرات. تمام. الاسلحه بتاعه الجناح ما شاء الله تبارك الله كامله. نشوف ريش الديل مكتمل ما شاء الله تبارك الله. تمام. دي كلها لازم تبص للحاجات ديت يا جماعه وانت بتشتري العصفور كده. ان شاء الله كده اعتمد ان العصفور دوت صحته كويسه، الى جانب بقى النشاط بتاع العصفور داخل القفص اللي انت بتشتري منه او داخل السلاكه. لازم وانت بتشتري العصفور كده يقعد يجري منك ويروح يمين وشمال. ده كده العصفور يبقى نشيط وحركته نشيطه ما شاء الله تبارك الله. دوت عمره تقريبا سنه وكم شهر، سنه وشهرين، سنه وثلاث اشهر. ده بنعرفه من الكير بالشكل ده كده.
تمام. وهنزل لكم دلوقتي صورة تبين الأعمار بتاع العصافير. النتاية برضو نفس النظام، لازم نبص على الحاجات دي كلها، وبالذات التلييس عند منطقة المخرج، علشان ديت اللي بتمنع ان العصفورة بتاعتي تبيض. تمام. هبدأ ان انا بقى ادخل الذكر كده. دي النتاية اهي ما شاء الله تبارك الله. برضو لون الكير بتاعها بيبقى لونه بني او رمادي زي ما انتم شايفين وسليم، والمنقار برضو سليم ما شاء الله تبارك الله. نشوف الاجنحة، هي بتعض جامد جدا، انا مستحملها بالعافية. الاجنحة ما شاء الله سليمة. برضو الديل سليم ما شاء الله. الحاجات دي كلها طبعا انا عارفها ان هي في طيوري، وان طيوري كويسة ما شاء الله، بس بعلم الناس اللي رايحة تشتري جديد لازم تبص للحاجات دي كويس جدا. تمام. برضو منطقة المخرج ما شاء الله كويس، مفيش اي مشكلة. نبص برضو للرجول كويسة، مفيش اي ضافر ناقص او رجل مقطوعة او جرالة حاجة، ومش متعورة، الجناح مش متعور، مفيش فاش، مفيش اي حشرات. بفرد الجناحات كده زي ما انا بوريك كده واشوف، وانا اتهريت عض الصراحة ومش قادر. فانا هدخلها بقى دلوقتي. اهم حاجة نبص برضو للتلييس، هي مش مليسة. بيبقى في تراكم للدهون كده، على يعني لونها اصفر تحت الجلد. اول لما ننفخ هنا كده بنلاقي زي كتلة دهنية صفرة كده، ده تعرف ان العصفور مليس. تمام. وهسيب لكم برضو لينك الفيديو بتاع التلييس في صندوق الوصف اسفل الفيديو في اول تعليق مثبت، علشان برضو الناس اللي ما تعرفش ده ايه التلييس دوت. وده سبب اساسي جدا في ان هو بيمنع العصافير بتاعتك ان هي تبيض. تمام. بس كده يعني العصفور ما شاء الله حلو جدا. الاعمار متقاربه، ديت تقريبا برضو عباره عن سنه وشويه. بنعرف العمر يا جماعه من الكير اللي انتوا شايفينه ده، اللي هو الابيض ده اللي فوق المنقار، وحدقه العين. شايفين حدقه العين اللي هو البياض اللي حوالين السواد ده، الحدقة البيضاء اللي حوالين سواد العين ديت، كل لما بتزيد والسواد ده بيقل، كل لما العصفور ان هو يبقى كبير في السن، معدي السنة وشهور كمان. تمام. وكل لما قلت كل لما العصفور كان شباب، كان زغلول، كان اقل في العمر. بس كده ده كان موضوعنا النهارده، سهل وبسيط جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ارجع بس النتاية وننهي مع بعض. يا رب يكون الفيديو عجبكم النهارده. ولو عجبك الفيديو بقى ما تنساش تعمل لايك وشير واشتراك في القناه لو كنت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. شير الفيديو مع كل اصحابك وحبايبك علشان يستفيدوا. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.